فأنجيناه ومن معه في الفلك المسحون ثم أغرقنا بعد الباقين إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخواهم هود لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتبنون بكل ريح آية تبأسون وتتخذون لعلكم تخلدون وإذ بأسستم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعملون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتتركون فيما هاهما آمنين في جنات وعيون وجروء ونخل طلعها حديم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأتي بآيات إن كنت من الصادقين
ولا هذه ناقة الله شرب ولا أكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم فأكروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوطا ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون ولا أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكراء أنا من العالمين وتجارون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لا تكونن من مخرجين ولا إني لأعمالكم من الكائن ربي نجيني ربي نجين وأهلي مما يعملون ونجيناه وأهله أجمعين ما إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء ما أطار المنذرين إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزينوا بالقسط المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم وجبلة جبليات الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإنا جنوك لمن الكاذبين فأسقط علينا
كسافا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوه فأخرجهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبور الأولين أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منذرون فبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعنا هم سنين ثم جاءهم كما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون أفتدعوا مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين وخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم
الذي يراك حين تقوم وتقلبك في ساجدين إنه هو السميع العليم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأبصارهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون بسم الله الرحمن الرحيم طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم إذ قال موسى لأهله إنا نسوت نارا سلاتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب كباس لعلكم تسألون فلما جاءها نودي أنه أريك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين يا موسى إنه أن الله العزيز الحكيم وألقي عصاك فلما رآها اهتزت كأنها جان ولا مدبرا ولم
لأكيب يوم سلا تخف إني لا يخاف لدي المرسل إلا من ظلم ثم بدل على حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم غفور رحيم وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين فأما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجاهدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظروا كيف كان عاقبة المفسدين ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين ووارث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا له الفضل المبين وحسر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين وتفقد الطير فقال ما لي ألا أرى المدحود أم كانوا من الغيبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه هناه
أولى يأتيان بسلطان مبين فما كاس غير بعيد فقال هاتوا بما بها لم تحيط به وأجئتك من سبيل بين أبائن يقين إني وجهت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فأصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجد لله الذي يخرج الخبء في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم قال سانا تزور أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت فقاطعة أمرا حتى تشهدون قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إن إليك فنجوري ما جاءت تأمرين قالت إن الملوك إذا أكلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها وذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فأنا أجرة بما يرجع المرسلون فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون
irji ilaihim fa'ala natiyannahum bijunudi illa kibala alahum bihawala ajunuji wala nukhuri jannahum minha adilla atan tawahum agirun qala ya ayyuhal malau ayyukum yatini bi arsiha qabla ayatuni muslimin. Qala ifritum minal jinni ana atika bihi qabla an takuma mimma kami wa inni alaihi lakawiyun amin. Qala allazi indahu ilmum minal kitabi ana atika bihi qabla an ayyurtadda ilaika tarfafuka lamma ra'ahu mustaqiran indahu qala haja min fadlin ila rabbi liyabluwa ani wa asukuru am akfuru wa man sakara fa inna ma yasukuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyun karim. Qala nakiru arusahana anjuru atahadi amutaku numinal ladzina la yahata aduna falamma ja'atu fi kila ahaka arusu uki kalatuka annahu huwa wa utinal ilma min qabliha wa kunna muslimin wa saddaha makanatu natta abudu min dunillahi innaha kanat min qaumin kafirin. Kilala hadkhuli sayha falamma ra'atuhu asibatuhu lujata wa kasafatu ansakai ihakala innahu saruhum hamu madradum minka awarir. Qalat rabbi inni jalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Walaqad arsalna ila samuda akahum salihan ani budullaha fai jahum farikaini yakutasimun. Qala ya qaumi lima tasutaji iluna bi isayyati qabla alhasanati laula tasutagfiruna la'allakum turhamun. Qalu tayyaruna bika wa biman ma'aka
ma'aka qala ta'irukum indallahi bal antum qaumun tufutanun wa kana fil madinati tis'atu urhatim yufusidu una fil ardi wala yuslihun waluka taqasamu billahi lanubayyinat bayyitanahu wa ahlahu summa lanaqulanna liwalihi masahiduna mahlika ahlihi wa inna la aswadikun wa makaru makra wa makaruna makran rawahum la ayasurun fanjuru kaifa kana akibatu makurihim anna dammar nahum wa qaumahum ajmain fatiluka buyutuhum khawiyatu tanbi ma jalamu inna fi jalika la ayatan liqaumi ya'malun wa anjayna allazina amanu wa kanu yattaqun walau walutan iju qala liqaumihi atatuna ahisatan wa antum mubsirun wa antum tubsirun ainakum la tatuna rijala sahawatan min dunin nisa'i bal antum qaumun tajhalun fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala alutim min qaryatikum innahum unasu yatahharun fa'anjaynahu wa ahlahu illa mura'atahu qaddarnaha minal ghabirin wa amtarna alaihim ma ataran fasa'a mata arul munjarin Alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina Allahu khairun amma yusrikun. Sadaqallahul aliyul azim.